بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا ديال الاناليز على القناه ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. الوغ غادي ندخلوا في شابيتر جديده. دونك هذا اول فيديو بالنسبه للشابيتر جديده وهي ديريفابيليتي دو اون فونكسيون. بالنسبه للفونكسيون دو ان فاريابل ريال. هذه هي الحصه الثامنه بالنسبه للفونكسيون دو ان فاريابل ريال. شنو شفنا فيها في الحصص الفايتين؟ شفنا لا ليميت دو اون فونكسيون وشفنا لا كونتينيتي دو اون فونكسيون. سي تري بيان. في هذه الحصه ان شاء الله تكون اول حصه بالنسبه للديريفابيليتي دو اون فونكسيون. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا لو ابليكاسيون بالنسبه للفونكسيون اليمونتير. يعني اش؟ يعني غادي نشوفوا لا فونكسيون انفيرس ديال لو فونكسيون تريغونوميتريك، ارك سينوس، ارك تونجونت اكسيتيرا. وغادي نشوفوا لا فونكسيون hyperbolique ou l'inverse ديالها اكسيتيرا. دونك دابا حنايا في اول حصه بالنسبه لا ديريفابيليتي دو اون فونكسيون. دونك غنحط لكم في الوصف غادي نحط لكم البلاليست ديال لا فونكسيون دو ان فاريابل ريال باش انكم تمشيو مزيان. دونك غنحاول اننا هاد 3 و4 نحطهم في هاد السيمانه كاملين. دونك باش انه الناس يبريباريو لي زيكزام. يلا ركزوا معايا مزيان. غادي نبداو بالتعريف. دونك نقولوا واحد 90% من هادشي شفناه في السنوات الفايته. دونك غير ركز معايا سي سامبلومون. غادي نعطيو واحد لي زيكزامبل باش اننا نابليكيو هادشي اللي غادي نشرحو ان شاء الله. الوغ نمحيو هادشي ونبداو الكور ديالنا. الوغ تبعوا معايا نقراو اول ديفينيسيون بسيط بزاف. تبعوا معايا. سوا اي اون انترفال دو ار. يعني اي اون كلي دون ار ضمن ار. سي تري بيان. الوغ اي اكس زيرو واحد لو بوان كتنتمي لنا لاي. مزيان. هاد اي مالو واحد المجال. الوغ فان اف كدير لنا واحد الابليكاسيون من اش؟ من اي طون فيغ ار. يعني اي شكون هو الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون او ما يسمى بلا فونكسيون دو ديبار. بينما ار وهي لا فونكسيون دو اريفي وهي اللي كينتمي لها لا فونكسيون اف دو اكس. الا جينا نمثلوها هنايا دونك عندنا واحد اف دو اكس. اف معرفه من اش؟ قالك من المجال اي طون فيغ اش ار. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون. يعني هنايا اكس يعني ان اكس كينتمي لنا الاي. بينما هنايا كيكون عندنا اف دو اكس. الايماج ديال اف دو اكس. دونك ايماج ديال اف دو اكس هو اللي كينتمي لنا لاش؟ الار. سي تري بيان. الوغ نكملوا لا ديفينيسيون ديالنا. دونك اون ا ديت كو اف ديريفابل اون اكس زيرو. فوقاش كنقولوا ان واحد لا فونكسيون اف انها ديريفابل في ديك لو بوين اكس زيرو سي سولمون سي تحققت لنا هاد القضيه. الا حسبنا لا ليميت ديال اف دو اكس ناقص اف دو اكس زيرو حيث اكس طون فيغ اكس زيرو مقسوم على اكس مقسوم على اكس ناقص اكس زيرو. وشنو عطاتنا شي حاجه اكزيست. حيت كنقولوا اكزيست يعني غتعطيك واحد النومبر غير 1 5 6 7 او انها تعطيك بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. هذه المعنى ديال اكزيست يعني توجد. اما الا عطاتك ني با اكزيست يعني ما كايناش لا ليميت ما قدرناش نحسبوها. ما عطاتنا دونك نو اكزيست با. سي تري بيان. اي فيني يعني اش كنقولوا اي فيني؟ فيني يعني انها ابارتيان ا ار. الا عطاتنا بلوس لانفيني وموان لانفيني هذه راه ماشي فيني. باش نقولوا فيني يعني غتعطينا ابارتيان ا ار. يعني اش؟ الوغ يعني الا حسبت لا ليميت ديال هذه وعطاتني واحد النومبر ابارتيان ا ار فانها اف ديريفابل اون اكس زيرو. عطاتني بلوس لانفيني موان لانفيني راه ماشي ديريفابل. عطاتني ني با اكزيست با يعني ما كاينش ديك لي ليميت فانها ماشي ديريفابل. سي تري بيان. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. اي ابلي ديريفابل دو اف اون اكس زيرو. هذا كان هاد لا ليميت كنسميوها ديريفابل ديال اف اون اكس زيرو حيث اننا كنرمزوا لها باف بريم دو اكس زيرو. دونك هادشي راه شفتو راه كندير واحد الرابيل. سي بريمير ان اوتر écriture de la dérivable en un point f prime de x0 فإنها لا ليميت ديال h كتمشي للزيرو حيث f de x0 بلس h موان f de x0 على h. دونك تقدر تلقى هاد ليكريتور ولا هاد ليكريتور ما كاينش مشكل. الوغ ركزوا معايا مزيان. انا نعطي واحد ليكزومبل باش نفهمو مزيان. الوغ تصور معايا عندي واحد لا فونكسيون عندنا x طون فيغ حيث ان f de x هي x او كاري. اكزومبل. سي تري بيان. الوغ غنقولك تروفي لا ديريفاب دو اف اون اكس زيرو. يعني اش؟ يعني حسب ليا اف بريم
دو اكس زيرو. سي سامبلومون نورمالمون حنايا عارفين يعني الا شدينا هذا نشتقوه نشدو اف نشتقوها هي اف بريم دو اكس كتساوي لنا اش كتساوي لنا جوج اكس. وشنو غادي ندير هاد اف بريم هاد اكس غنعوضها باش باكس زيرو. اشنو غتعطينا جوج اكس زيرو. سي تري بيان. ولكن حنا بغينا نديمونطريوها بلا غولاسيون اللي عطانا بالديفينيسيون اللي عطانا. سي تري بيان. الوغ غنمحيو هادشي. الوغ شنو عندنا اف بريم. دونك ركز معايا مزيان. عندنا اف بريم ديال اكس زيرو اشنو كيساوي لنا. دونك حنايا غادي نخدمو بلا تكنيك الاولى هي يعني انها كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو. اشنو كيساوي لنا اف دو اكس ناقص اف دو اكس زيرو مقسومه على اكس ناقص اكس زيرو. سي تري بيان. لا ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو اشنو غادي ندير اف دو اكس ها هي يعني اكس او كاري مزيان ناقص اف دو اكس زيرو غنعوض اكس باكس زيرو يعني غتعطينا اكس زيرو او كاري مقسومه على اش على اكس ناقص اكس زيرو. سي تري بيان. الوغ هادي متطابقه عامه نقدروا نكتبوها على شكل لا ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو كتساوي لنا اكس ناقص اكس زيرو عامل على اكس زائد اكس زيرو متفق معايا مقسومه على اكس ناقص اكس زيرو. دونك هادي تمشي مع هادي. دونك هادي لا ليميت. دونك شنو غتساوي لنا هادي غتساوي لنا ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو ديال اش ديال اكس زائد اكس زيرو. الوغ غنعوض هنا باكس زيرو. اكس زيرو زائد اكس زيرو غتعطينا جوج اكس زيرو. دونك حنا مونطريناها بهاد التكنيك اللي عندنا. دونك سي سامبلومون يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دونك غادي نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ سي تري بيان. الوغ شنو قال لك هنايا؟ قال لك اون ا ديفيني لا ديريفابل ا دروات دو اف اون اكس زيرو با اف بريم دروات يعني على اليمين الاشتقاق على اليمين. الوغ الاشتقاق على اليمين ديال تي بالنسبه لو بوين اكس زيرو هو الليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو حيث ان اكس زيرو كنديرو لها اكس زيرو بلس. سي تري بيان. وهنا اكس زيرو موان الفرق بيناتهم هذا على اليمين وهذا على اليسار. سي تري بيان. لا ميم تكنيك اون ديفيني ديريفابل ا غوش دو اف اون اكس زيرو با اف بريم دو غوش دو اكس زيرو كتساوي لنا لا ليميت ولكن هنا في زيرو موان ديال اف دو اكس ناقص اف دو اكس زيرو مقسوم على اكس ناقص اكس زيرو. هنا كتقول لنا واحد التيوري مهمه كتقول لك ان اف اي ديريفابل اون اكس زيرو سي سولمون سي تحققت لنا هاد القضيه. إلا حسبنا لا ليميت في الدغوات وساوات لنا في الكوش وساوات لنا في اف بريم الايماج ديال اف بريم دو اكس زيرو. سي بيان. نعطيو واحد الاكزومبل باش اننا نفهمو هاد البارتي مزيان. الوغ غنفترضو ان اف دو اكس هي واحد لا فونكسيون كتساوي لنا اكس زائد واحد سي اكس اكبر او يساوي زيرو. وهنا عندنا واحد ناقص جوج اكس حيث ان اكس سي اكس اصغر قطعا من الزيرو. وعندنا هنا اونسومبل دو ديبار يعني الدومين ديفينيسيون ديال هاد اكس هادي ما هي الا ار طون في ار. سي تري بيان. الوغ انا الهدف ديالي نبين واش هاد لا فونكسيون هادي واش ديريفابل في البوان زيرو في البوان زيرو. دونك انا غادي نبين ان مونطري كو ان اف واش ديريفابل اسكو ديريفابل اون x égale 0 يعني ديريفابل في البوان 0. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان. اف اي ديريفابل اون 0 هادشي غنشوفو دابا. دونك اول حاجه شنو غنديرو غادي نحسبو اف دروات اف بريم دروات ديال x 0. سي تري بيان. ونسبقو بعدا اف بريم دو x. دونك نشوفو دروات هي الاولى ونشوفو غوش الا ساوو بعدا. دونك غتعطينا لا ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو. شكون هي اكس زيرو هنايا؟ هي زيرو. في هاد الحاله هاد لو بوين اللي بغينا نبينوها ديربال فيها هي في الزيرو يعني زيرو ديال اش ديال اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو. سي تري بيان. كتساوي لنا الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ولكن هنايا دغوات يعني بلوس. حيت كنقولوا بلوس يعني ان اكس كبر من الصفر. راه كاين اللي كيدير صفر بلوس ولا كيدير اكس كبر من الصفر. صافي مزيان. يعني في هاد الحاله هادي يعني حنا غناخدو هاد ليكواسيون. دونك هنا اف دو اكس غنعوضوها هنا تعطينا اكس بلس 1 ناقص غنعوض اكس بالزيرو غتعطينا واحد. مزيان. على اش؟ على اكس. واحد مع واحد مشى اكس مقسوم على اكس ايكال 1.
دونك لا ليميت بالنسبه اف دو اكس ناقص اف دو اكس اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو عطاتنا واحد. دونك يعني اف بريم ادغوات ديال اكس زيرو عطاتنا واحد. دونك لا ميم تكنيك بالنسبه اغوش. غير هنايا غادي تغير حاجه وحده، ان الليميت تمشي لنا في اكس تونفيغ زيرو موان شي سامبلومون، يعني ان اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو. لا ميم تكنيك. دونك لا ليميت ديال اكس تونفيغ زيرو موان، حيت كنقولوا زيرو موان يعني ان اكس مالها اصغر من الزيرو. الا خدينا اكس اصغر من الزيرو يعني خاصنا ناخذوا هاد الفونكسيون. سي تري بيان. دونك اف دو اكس غنعوضها هنايا، يعني واحد ناقص جوج اكس ناقص اف دو زيرو نعوض زيرو في جوج صفر غتعطينا واحد مقسومه على اش على اكس ناقص اكس ناقص صفر، يعني غتعطينا اكس. دونك واحد مشات مع واحد، دونك اش تبقى لنا ناقص جوج. هذه عطاتنا ناقص جوج وهذه عطاتنا واحد. اوتوماتيكمون بلا ما نحسبوا اف بريم دو اكس زيرو، دونك اوتوماتيكمون اون ا نقول له اون ا اف لا فونكسيون بالنسبه ا دغوات ديال اكس زيرو، ديال اكس زيرو هنا هي زيرو، ديال زيرو ديال لو بوان زيرو ما كتساويناش اف بريم اغوش ديال زيرو. يعني ما تحققناش لا تيوريم ديالنا. اشنو كنستنتجو هنايا؟ كنستنتجو ان اف ني با dérivable en 0. مزيان. كار اف دو ما ساوتناش دغوات ما ساوتناش اغوش. سي تري بيان. دونك يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. دونك نكملوا الكور ديالنا دابا. غادي نشوفوا الديفينيسيون اللي هنا. قالك اف اي ديريفابل سور اي. دابا شفنا اف ديريفابل في واحد لو بوين اي. مزيان. في واحد لو بوين اكس. مزيان. دابا نشوفوا اف ديريفابل فاش في مجال. فوقاش كيكون اف ديريفابل في المجال؟ سي سولمون سي ديريفابل اون توت لو بوين دو اي. الا كان كيقبل الاشتقاق في جميع لو بوين اللي كاينين في اي. صافي. مزيان. الا خديت اكزومبل واحد المجال هنايا بحال ناقص جوج حتى ل 10 اكزومبل. سي تري بيان. دونك فوقاش كنقولوا ان اف ديريفابل في هذا المجال؟ الا كانت ديريفابل في جميع لو بوين اللي كاينين هنايا. صافي. ناقص جوج ولا ناقص واحد اكسيتيرا، جميع لو بوين اللي عندنا في هذا المجال. يعني تعريف بسيط بزاف. الوغ لا ميم تكنيك. دونك كنرمزو ل اف بريم اكس تونفيغ ار، حيث اكس تونفيغ اف بريم دو اكس. سي بيان. الوغ حتى هي نفس الحاجه، نفس لا تيوريم، نفس بالنسبه اغوش ادغوات. هنا دونك هنا الليميت كتختلف. دونك اجي نشوفوا هنا ندير واحد الرابيل للناس تقدروا تحتاجوا ما كتبتوش هنايا. سي بيان. دونك اجي تبع معايا هنايا بالنسبه لتوت لو بوين اشنو كنرمزو لها؟ كنرمزو لاف بريم دو اكس، وهاد اكس ابارتيان لذاك المجال اللي بغينا نبينو ان اف انها ديريفال في داك الانترفال. سي بخي بيان. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا ليميت ديال اكس ديال اش عفوا اش تونفيغ زيرو، حيث ان اف دو اكس زائد اش ناقص اف دو اكس مقسومه على اش. راه لا ميم شوز. هانتوما راه بحال بحال. سي بيان. صافي. غير هنا بلاصه اكس زيرو حنا بغينا نبينوها في بوين، هادي اكس كيلكونط يعني كيما كانت هاد اكس. المهم انها كتسمي في ذاك المجال. حنا بغينا نبينو ان اف ديريفال في توت لو بوين اللي كاينين في اي. حنا خدينا اكس كتنتمي لجميع يعني اكس كيلكونط يعني كيما كانت بور توت اكس ابارتيان ان اي. سي تري بيان. الوغ راه كاين بعض الكتب اللي غتلقى هاد الكتابه باش ما تخربقش، وكاين بعض الكتب اللي كتلقى هاد الكتابه ان اف بريم دو اكس كتساوي لنا لا ليميت. اشنو كيعطيك هنا؟ كيعطيك بحال هكا زد. علاش كتمشي لاكس؟ صافي. ديال اف دو زد ناقص اف دو اكس مقسومه على زد ناقص اكس. راه لا ميم شوز. هادي راه هي هادي نقدروا نديمونطريو عليها. راه شي حاجه بسيطه بزاف. حنا عندنا هادي. شوفوا هنا اون بوز. ها هي اون بوز. غير باش الا لقيتيها في شي كود ولا شي حاجه تفهم اشنو كاين. اون بوز زد اشنو كيدير هاد الزد هادي اشنو كتساوي لنا؟ الا جبنا اكس هنايا تعطيك زد موان اكس. اشنو كتساوي اش؟ يعني زد يعني هنا زد اشنو غتساوي لنا؟ دونك هنا زد يعني اكس بلس اش، يعني اكس بلس اش يعني اش. يعني اش شكون هي؟
ما هي الا زد ناقص اكس. ها انت الا جبتي اكس هنا هي زد ناقص اكس كتساوي لنا اش. دونك غادي نجي انا نروبلاسي في هذه، يعني تعطينا اف بريم دو اكس ما هي الا لا ليميت نتاع اش ديال اش. شكون هي اش؟ هي زد ناقص اكس طونفيغ اش طونفيغ زيرو. الوغ ديال اش ديال اف ديال اكس زائد شكون هو اش؟ هو زد ناقص اكس. مزيان ناقص شكون هو اكس؟ هو اكس ما عندنا ما نديرو له. شكون هو اش في هذه الحاله؟ هو زد ناقص اكس. سي تري بيان. الوغ شنو كيساوي لنا؟ دونك هاد اكس نجيبها للطرف الاخر، دونك كتعطينا ليميت ديال زد طونفيغ اش طونفيغ اكس. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هادي مشات مع هادي بقات لنا اف دو زد ناقص اف دو اكس مقسومه على اش؟ على زد ناقص اكس. سي تري بيان. دونك هادي راه هي لا ميم شوز، هي هادي. دونك هاد لو بوين هادو خاصكم تعرفوهم. الوغ نسينا ما كتبناهمش هنايا، معليش كتبوا هادي هي اللي نحتاجو بزاف. دونك نكتبها هنايا اف بريم دو اكس ما هي الا لا ليميت ديال اش طونفيغ زيرو ديال اش ديال اف ديال اكس زائد اش ناقص اف دو اكس زيرو مقسومة على اش. دونك لا ميم تكنيك، غير بلاص اكس زيرو درنا واحد اكس كيلكونط، يعني ابورت اكس ابارتيان ا اي داك المجال اللي بينا بينه انه اف ديريبال في داك المجال اللي عندنا. الوغ نعطيو واحد ليكزومبل باش نركزو، نحاولو نعطيو واحد ليكزومبل فوقاش نقولو ان اف نو با ديريبال في لو بوين. شوف معايا، حيت يقول لك فوقاش كتكون اف نو با ديريفابل ني با ديريفابل غير في واحد 4 الحالات. فاش كتكون في بوين وحده. مزيان نشوفوا هاد الحالات، نشوف واحد ليكزومبل ومن بعد نشرح لكم هاد الحالات لانهم كيتعطاو في لا كيسيون دو كور. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان وشوف معايا اشنو غادي ندير. دونك عندنا واحد لا فونكسيون اكزومبل اف دو اكس كتساوي لنا لو فالور ابسولي ديال اكس ناقص اكزومبل 3. نديرو 3. سي تري بيان. الوغ هادي نبين واش قابله للاشتقاق في ار. واش هادي اكس ناقص 3 واش قابله للاشتقاق في واحد المجال ار، غنقولوا له ار صافي. واش ديريفابل سور ار. اف اي ديريفابل سور ار. هادشي اللي بغينا نبين، واش ديريفابل سور ار. باش نبينوها دونك شوف معايا، دونك عندنا اف عندنا كتساوي لنا لو فالو ابسولي ديال اكس ناقص 3. يعني هادي نقدروا نكتبوها على شكل دو فونكسيون. مزيان. لا فونكسيون الاولى يعني الا كان الدخل، يعني الا كان اكس كبر من 3، الا كان اكس كبر من 3 يعني هذا موجب، ما عندنا ما نديرو بلا فالو ابسولي، يعني اكس ناقص 3 ما عندنا ما. ولكن في الحاله ديال اش ديال اكس مالو اكبر او يساوي 3. مزيان. الوغ الا كان العكس، تصور ان اكس قل من 3، دونك هنايا نورمالمون خاصها تكون 3 ناقص اكس. عاد نحيدو الفالو ابسولي، دونك هي بما عرفنا ان هنايا اكس مالها اصغر من 3، بما ان 3 كبر من اكس دونك هذا بوزيتيف، ما عندنا ما نديرو الفالو ابسولي. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالنا. لا ميم تكنيك خاصنا نبينو واش فونكسيون ديريفابل دغوات ا غوش. دونك هنايا فاش عندنا في البوين 3. مزيان. يعني اف بريم ديال دي ديال اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت، حنا ما نقولوش في 3، حنا كنهضروا اون جينيرال. دونك حنايا بغينا نبينو ان اكس ابارتيان دونك كيلكونت يعني كيما كان. دونك عندنا لا ليميت ديال اش، نكتبو بعدا غير الكور بعدا اش طونفيغ زيرو ديال اش ديال اف دو اكس زائد اش وي في 3 في لو بوين 3 اللي عندنا هنا. دونك ناقص اف دو اكس ماشي اكس زيرو، هادي راه اكس. سي تري بيان. دونك مقسومه على اش. سي بيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ هنايا غادي نحاول انني نعوض باش اف دو اكس زائد اش نعوضها بلا فونكسيون ديالنا. الوغ شنو تعطينا؟ ركز معايا لا ليميت نتاع اش طونفيغ زيرو. الوغ شوف معايا، دونك هادي غادي نعوضها باكس. علاش اختارينا هنايا ضغوط يعني بلس؟ حيت كنقولوا بلس يعني اش؟ يعني ان اكس كبر من اشنو؟ كبر من الصفر. يعني ان اكس راه كبر من 3، دونك راه 100% كبر من الصفر في هذه الحاله، يعني نختاروا هذه الفونكسيون. سي تري بيان. دونك هنايا نروبلاسيو اكس باش باكس بلس اش. اكس بلس اش ياك ناقص 3 ياك ناقص هذه بالنسبه لاش الاف دو اكس زائد 3. اف دو اكس هي هذه نيت
ناقص إكس ناقص 3. مزيان، هادشي مقسوم على اس على اش، ها هي مقسومه على اش. دونك شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا لا ليميت ديال اش طونفيغ 0 بلس ياك ديال اش. دونك هادي الا درناها دونك كتعطينا اكس زائد اش ناقص 3 ناقص اكس زائد 3. الا فتحناها الا حلينا الاقواس دونك كيتبدلوا الاشاره. دونك ناقص اكس مع اكس 3 مع ناقص 3 تبقى لنا اش على اش شحال هي واحد. ها دونك نشوفوا اغوش. دونك غوش بالنسبه لاكس شحال تساوي لنا لا ميم تكنيك لا ليميت ديال اش طونفيغ 0 موان يعني حيت غوش ديال اش ديال اف دو اكس بلس اش ناقص اف دو اكس على اش. دونك شحال كتساوي لنا لا ليميت ديال اش ديال اكس طونفيغ 0 موان فوق 0 موان يعني هاد الحاله يعني نختاروا هاد لا فونكسيون. دونك غنعوضوا اكس باش باكس زائد اش يعني غتعطيك 3 ناقص دونك هنا ناقص نديرو الاقواس ما تنساوش اكس زائد اش اكس زائد اش. مزيان الوغ حنا سالينا بالنسبه لهادي ناقص اف دو اكس يعني ناقص 3 ناقص اكس. سي تري بيان هادشي مقسوم على اش. دونك هنا شنو كتساوي لنا لا ليميت ديال اش طونفيغ 0 موان ما هي الا دونك الا حيدنا الاقواس هنا تعطيك 3 ناقص اكس ناقص اش وإلا حيدنا الاقواس هنا تعطيك ناقص 3 ناقص زائد اكس لان ناقص مع الناقص تعطينا زائد. سي تري بيان مقسومه على اش. دونك ناقص 3 تمشي مع 3 اكس تمشي مع اش غتبقى لنا ناقص اش. دونك هنا تبقى لنا لا ليميت ديال اكس طونفيغ 0 موان ديال ناقص اش على اش شحال كتساوي لنا ناقص واحد. الوغ هنا عطانا ناقص واحد وهنا عطانا واحد كتبوها مزيان. دونك ناقص واحد دونك هنا عطانا ناقص واحد وهنا واحد دونك ممساويش. بما انهم ممساويش دونك هنايا كنستنتجو ان اف ني با ديريفابل اون اش اون لو بوين 3 اللي عندنا هنا. سي تري بيان. علاش ني با ديريفابل اون بوين 3؟ ركزوا معايا. الوغ الرسم ديال لو فالور ابسولي دو اكس هاي الا جينا نرسمو هادي كيفاش كنا كنديرو الرسم ديالها بسيط بزاف. عندك هذا هو لاكس اكس ايكغيك دونك كنجيو لهاد لو بوين 0 كتكون بحال هكا. مزيان اشنو كنسميو هذا؟ كنسميوه دومي طونجونت. كنقولوا دو نكتبو هنايا دو كيتسمى دو دومي طونجونت دومي طونجونت جونت اون اش اون بوين فين كيتلاقى اون بوين 0 اون بوين 0. سي تري بيان. الوغ في البوين 0 سي تري بيان يعني هادي راه ني با ديريبابل في بوين 0. هذا الرسم انا كنهضر على لو فالور ابسولي. مزيان شنو عندنا هنايا؟ لو فالور ابسولي ناقص 3 يعني وقع واحد الازاحه. دونك هنا ناقص 3 يعني ازاحه 3 يعني راه لو فالور ابسولي بحال زدتي 3. مزيان الا زدتي 3 يعني واحد نقولوا حنايا واحد جوج 3 هي لو بوين 3. شنو غادي يكون الرسم ديالها؟ لا ميم شوز غادي يكون بحال هكا. شكون الرسم ديال اش هادي ديال لو فالور ابسولي دي اكس ناقص 3. اسميت هذا الرسم سميتو دومي طونجونت اون 3 اون 3. مزيان هذه هي الحاله الاولى فاش كيكون ني با ديريفابل. يعني الحاله الاولى فاش كنقولوا ان الداله ان هاد الداله غير قابله للاشتقاق على المجال دي. هذه هي الاولى. يعني الا كان عندنا اش اللي كان عندنا دو دومي طونجونت اون اي بوين. مزيان هذه هي الحاله الاولى. ركز معايا غنجيو نمحيوها هنايا ونكتبوا الحالات باش الحاله الاولى اللي قلنا نكتبوها هنايا. الحاله الاولى حيت كيكون عندنا دو دومي طونجونت لان هاد اللعيبات هادو كيتحطوا في لا كيسيون دو كور اون واحد لو بوين نسميوها اكس يعني على حساب التمرين. يقدر يكون اكس ايكال واحد على حساب بحال زعما الا درنا اكس ناقص واحد اشنو غادي يكون هنايا؟ لا ميم تكنيك. دونك راه غادي يكون عندنا اون واحد. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادو الرسم ديالها نجيو نرسموها هنايا. ها هي الرسم ديالها وهذه هي لو بوين اكس. فاش يعني هاد لو بوين فين
ني با ديريفابل هاد لا فونكسيون ديالنا. مزيان. الحاله الثانيه الا كانت على هذا الرسم هذا، دونك نمحيو هكا. دونك الا كانت دومي طونجونت ديستانكت على نكتبوها هنايا دومي. الحاله الثانيه الا كانت دو دومي طونجونت de demi-donjon distinct. مزيان. دو دومي طونجون ديسكانت يعني الا كانت بحال هكا الرسم ديالها اكزومبل بحال هكا جات لهنايا وقع واحد كما كان رجوحات الفونكسيون ديالنا ورجعت بحال هكا. دونك هاد لو بوين اكس راه ماشي ديريفابل. يعني هاد الطونجونت كيفاش كنرسمو هنا الطونجونت غادي يكون هكا وهنا. دونك هذه هي اما هذا الرسم كيكون على هذا الشكل اما كيكون على هذا الشكل. ركز معايا يعني كيكون اكزومبل بحال هكا داير هكا وهكا. يعني في هذا لو بوين راه ماشي ديريفابل في هذا لو بوين هادي اكس. مزيان. لا ميم تكنيك الا كان بحال هكا او هكا نازل هكا. مزيان. يعني في هذا لو بوين كيلكم تقدر تكون هنا تقدر تكون. يعني هذا لو بوين هادي ني با ديريفابل. هذه هي الحاله الثانيه. الحاله الثالثه فوقاش ما كيكونش ديريفابل الا كان طونجونت فيرتيكال. الا كان عندنا طونجونت فيرتيكال حيت كنقولوا طونجونت فيرتيكال يعني دونك الرسم ديالو يقدر يكون بحال هكا. هذه كتسمى طونجونت فيرتيكال يعني المماس ديال هكا. دونك في هاد لو بوين هذه هي اكس هنا فين ماشي ديريفابل بالنسبه للفونكسيون ديالنا. او تقدر تكون على هذا الشكل. ركز معايا. او انها تقدر تكون على هذا الشكل بحال هكا وجايه ودايره هكا. هذا كيتسمى اكس يعني طونجونت فيرتيكال. كاينه الكتابه اخرى يعني الا جات نيت في الاكس بحال هكا. نو دونك سي تري بيان. دابا الا درنا هكا شكون هذه اف دو اكس حيت كتساوي اش كتساوي اكس اس 1 على 3. عقلت عليها. دونك هذه راه ماشي ديريفابل في البوان زيرو. الرسم ديال هذه راه هما. دونك هادو هما جوج كتابات اللي عندنا بالنسبه للطونجونت فيرتيكال. شكون هي الحاله الثالثه؟ حيت ما كتكونش ديفيني ني با ديفيني في واحد لو بوين يعني ما معرفاش في ديك لو بوين شي سامبلومون ني با ديفيني يعني اكزومبل ما معرفاش ني با ديفيني يعني الفونكسيون ديالنا دايره بحال هكا وجايه ما معرفاش في هاد لو بوين هادي نسميوها اكس. سي تري بيان. دونك ها هي ودايره هكا. دونك ما معرفاش هنايا. سي تري بيان. بحال الا قلنا اف دو اكس دونك 1 على اكس. الا قلت لك هادي واش ديريفابل سون غير غتقول لي لا اوتوماتيكمون حيت ما معرفاش في الزيرو. صافي ما معرفاش في الزيرو. 1 على 0 ما كاينش في الماط. دونك ني با ديفيني. دونك هنايا دونك هادي ماشي ديريفابل سون غير سي سامبلومون. هادو هما 3 4 الحالات اللي كيكون ني با ديريفابل. دونك كيتعطاو في كيسيون دو كور. دونك ركز معايا مزيان في هاد لو نكملوا الكور ديالنا. دونك دابا بقى لنا شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هذا راه شفناه دونك السنوات الفايته. دونك الا بغينا نجبدوا ليكواسيون طونجونت سي سامبلومون كنديروا y كيساوي اف بريم ديال اكس 0 عامل اكس ناقص اكس 0 في اف دو اكس 0. دونك هذه خاصها تحفظ. سي بيان. سي اف ديريفابل اون اكس 0 alors f est continu en x 0 اوتوماتيكمون. الا كان اف ديريفابل في واحد لو بوين راه اف كونتيني في هذيك لو بوين. سي تري بيان. ولكن لانفيرس دونك خطا. مزيان. دونك لا ريسيبروك اي فورس دونك اون جينيرال يعني الا قلنا ان توت لي فونكسيون كونتيني في واحد لو بوين اكس 0 فانها ديريفابل. دونك هادي العكس خاطئ. تقدر تكون كونتيني وماشي ديريفابل. شي سامبلومون. الوغ نمحيو هذا الشيء ونكملوا الكور ديالنا. بقى لنا حاجه بسيطه وهي الديريفابل. دونك هذا الشيء حفاظها خاصك حفظ مع راسك. الوغ نشوفوا اشنو خاصنا نحفظوا لان هذا الشيء راه دونك نقاط بساط خاصك تحفظ ضروري. الا ما حفظتيش كيمشيوك نقاط بساط في الاشتقاق لان البروف كيعتمد لك على هذا لو بوين بزاف في الاناليز. غنبداو بداكشي اللي عارفينه بعدا العلاقات اللي عارفينه. عندنا اكس فاريابل متغير اكس كا كونستانت هو ثابت ابارتي غير 5 6 7 اكسيتيرا. اف و جي فونكسيون داله. مزيان. حتى هاد اكس راه نقدروا نسميوها داله حتى هي لان تقدر تكون اف دو اكس ايكال اكس.
سي سامبلومون صافي. ولكن اكس كنقولوا حنا فاريابل يعني متغير. الوغ تبع معايا الا كان الاشتقاق ديال كونستونت فانه كيساوي لنا زيرو. هي سي سامبلومون كنعرفوها الاشتقاق ديال 5 اكزومبل ايكال زيرو سي سامبلومون. الوغ هادشي راه شفناه في السنوات اللي فاتت. الوغ الا كان عندنا اكس اس ان فانها اف بريم فانها كتساوي لنا ان في اكس ان موان زيرو. ولكن تبع معايا هذه الحاله ماشي بالنسبه للفونكسيون، بالنسبه للفاريابل. بحال دابا اكس اس 5 الا جينا نشتقوها غادي نخدموا هاد العلاقه 5 تنزل لنا سي سامبلومون 5 ناقص 1 هي 4 سي سامبلومون. ولكن الا كانت عندنا لا فونكسيون اكزومبل اكس زائد 1 او كاري ما يمكنش نطبقوا هاد العلاقه، عندها حتى هي علاقه ديالها ديال اف اس ان. ها هي اف اس ان كتساوي لنا ان اف بريم على اف ان موان زيرو. يعني الا جينا نشتقوا هادي دونك في هاد الغولاسيون 7 ها هي ان هي جوج غتنزل في الاشتقاق ديال هذا شكون هو واحد فاش في اف ان موان زيرو يعني هو هذا اف اكس زائد 1 في ان موان زيرو يعني جوج ناقص 1 هي 1. دونك ها هي الاشتقاق ديال هذه باستخدام لا غولاسيون 7. سي سامبلومون نمشيو لا غولاسيون 3. الا كان عندنا كا في اف بريم كا كيخرج سي سامبلومون لانه كونستونت لي كونستونت كيخرج. يعني الا كان عندنا اكزومبل 7 على اكس او كاري زائد 1 بحال هكا فان الاشتقاق ديال هذا دونك 7 نقدروا نخرجوا نحسبوا الاشتقاق ديال اكس او كاري زائد 1 بريم سي سامبلومون. دونك هادشي شفتو. دونك راسين دو اف الا كان عندنا راسين دو اف اكزومبل عندنا راسين ديال 4 زائد اكس دونك هادشي كنزرب فيه لانه هادشي راه خاصكم ضبطوا. دونك بريم دونك كنشدو هاد الوسط هذا هو اف كنشتقوه يعني اكس زائد هادي كنشتقوه وكنقسموه على هاد جوج على راسين ديال هادشي اللي عندنا 4 زائد اكس سي سامبلومون. كملوا نتوما التمرين. الوغ نمحيو. الوغ الا كان عندنا الضرب فانه كاين الغولاسيون ديالو اكزومبل اكس الين دو اكس بحال هكا. دونك الا بغينا نشتقوا ديال هادي دونك غادي نديرو الاشتقاق ديال اكس هو واحد فاش في الين دو اكس يعني اف بريم بلوس اكس فاش في الاشتقاق ديال واحد على الين دو اكس هي واحد على اكس. دونك حنا حسبنا الاشتقاق بالنسبه للقسمه. دونك هنا كيختلف. الا كانت عندنا اكس زائد 1 على اكس او كاري اكزومبل دونك هذا الاشتقاق ديال هذا كنديروا الاشتقاق ديال الفوق اكس زائد 1 بريم فاش في اكس او كاري دونك كنديروا ناقص كنديروا اكس او كاري الاشتقاق ديالها في اكس زائد 1 وما كنساوش بلا انه اكس او كاري كنضربوه في او كاري وكتعطينا اكس اس 4 سي بيان. دونك هنايا درنا هذه دونك بقات لنا الالين الاشتقاق ديال الالين سي سامبلومون الا كانت عندنا اكزومبل الين ديال 5 اكس ما هي الا الاشتقاق ديالها كنشدو هذا الوسط هذا 5 اكس كنديروا له الاشتقاق وكنقسموا على 5 اكس سي سامبلومون. دونك الاشتقاق ديال 5 اكس هي 5 على 5 اكس دونك هي 1 على اكس سي سامبلومون. دونك شنو بقى لنا ليكسبونونسيال 5 اكس دونك شنو هادي عطينا اشتقاق ديال 5 اكس كنديروا الاشتقاق ديال هاد الفونكسيون هو اكسبونونسيال 5 اكس سي سامبلومون. الاشتقاق ديال هذا هو 5 اكسبونونسيال 5 اكس سي تري بيان. دابا غادي نشوفوا سينوس هادو كيتحفظ خاصك تحفظو صافي حفظها. الوغ الاشتقاق ديال السينوس كيعطيك الكوسينوس الاشتقاق ديال الكوسينوس كيعطيك موان سينوس سي تري بيان. هاد الاخرين تقدر تخدمهم باستخدام هاد الدروس ماشي ضروري تحفظهم ولكن عرفتيهم مزيان. الوغ طونجونت بريم كتساوي لنا 50 او كاري دو اكس مزيان. الوغ حيت كنقولوا 50 شكون هو 50 بعدا نعرفوا بعدا لان غادي نشوفوا هادشي غادي نتعمقوا فيه في لي شابيتر اخرين غادي نزيدو نتعمقوا فيه في لا فونكسيون تريكومتريك اكسيتيرا نعرفوا هادشي باش كما اننا لان شحال من واحد ما كيعرفش بحال هكا 50 دو اكس شكون هي 50 دو اكس سي سامبلومون ما هي الا واحد على الكوس دو اكس كوسينوس دو اكس سي سامبلومون 50 اكس ما هي واحد على كوس دو اكس. الكوسيكونت كنرمزو لها بهادي كوسيكونت ها هي كوسيكونت دو اكس كوسيكونت دو اكس لا ميم شوز واحد على سينوس اكس. الوغ اش بقات لنا كوتونجونت كنرمزو لها بكوتونجونت دو اكس اشنو كتساوي لنا واحد على طونجونت دو اكس سي تري بيان. دونك هادو راه بساط مزيان. دونك هنايا طونجونت بريم دو اكس نتوما كتعرفوا ان الاشتقاق
tangente de x prime. شكون هي الطونجونت؟ راه هي سينوس اكس على الكوس دو اكس. دونك هنايا عندك فونكسيون طبق هاد لا رولاسيون وغتلقى في التالي انها كتساوي واحد على كوس دو اكس او كاري. شكون هي واحد على كوس؟ تقول لي واحد على كوس، هادي راه كوس، وي كوس كتبتها. دونك كوس دو اكس واحد على كوس هي سيكونت، وهنا عندنا او كاري يعني سيكونت او كاري يعني سيكونت دو اكس او كاري. سي تري بيان، داكشي درنا حنايا. كوطونجونت الاشتقاق ديالها هو موان كوسيكونت او كاري. مزيان. كوطونجونت راه نقدروا نستنتجوها الا ما فيك بلي تحفظها تقدر تنتجها. الوغ عندك عفوا كوطونجونت هي واحد على طونجونت. الوغ هي واحد على طونجونت اكس غتشتقها. انت كتعرف ان الاشتقاق ديال طونجونت كيساوي سيكونت او كاري دو اكس، وتحسبها كيما درنا في الرولاسيون فهمتي، وغتلقى عندنا كيساوي موان سيكونت موان كوسيكونت او كاري. عندنا سيكونت دو اكس بريم كيساوي لنا سيكونت دو اكس فوا طونجونت دو اكس. لا ميم تكنيك نقدروا نجبدوها. نفس الحاجه بالنسبه الكوسيكونت دو اكس، الا اشتقينا تعطينا موان كوسيكونت دو اكس فوا كوطونجونت. ولكن لانفيرس خاصك تحفظهم، هادو خاصهم يتحفظوا. سي بيان. الوغ ركز معايا، شوف انت لا تكنيك اللي تحفظهم بها. الوغ تبدا معايا. عندنا سيكونت هادي سينوس دو اكس. دونك هادي راه ارك سينوس يعني لا فونكسيون ريسيبروك الداله العكسيه ديال السينوس هي سينوس، كتسمى ارك سينوس. اما كيكتبوا الناس ارك سينوس ولا سينوس موان زان. صافي انا كتبتها سينوس موان زان. سي تري بيان. الوغ سينوس موان زان دو اكس الاشتقاق ديالها، هادي راه الاشتقاق ديالها كيساوي لنا واحد على غاسين ديال واحد ناقص اكس او كاري. مزيان. كوسينوس موان زان بريم لا ميم شوز بالنسبه للسينوس ارك سينوس دو اكس. هنايا غير هنا زايده موان. صافي هي التكنيك باش نحفظوها. هنا راه كاينه موان، الفرق ما بيناتهم الاشتقاق ديال طونجونت موان اكس. طونجونت يعني ارك طونجونت دو اكس ما هي الا واحد على واحد بلس اكس او كاري. دونك هادشي كيتحفظ كوطونجونت دو اكس موان اشنو كيساوي لنا الاشتقاق ديالو هو موان واحد على اكس على واحد زائد اكس او كاري. دونك هادو كيتحفظوا خاصك تحفظهم. سيكونت اكس موان بريم شنو كيساوي لنا واحد على اكس غاسين دو اكس او كاري ناقص واحد. كوسيكونت لو انفيرس ديال كوسيكونت اكس ما هي الا ناقص واحد على اكس غاسين ديال اكس او كاري ناقص واحد. مزيان. دابا غادي نمشيو سينوس ايبربوليك. مزيان. الوغ سينوس ايبربوليك الاشتقاق ديالها سهل، هو كوسينوس ايبربوليك. الاشتقاق ديال كوسينوس ايبربوليك هو سينوس ايبربوليك. مزيان. طونجونت ايبربوليك الاشتقاق ديالها. دونك باستخدام هادو نقدروا نجبدوا الاشتقاق ديال طونجونت ايبربوليك. غادي يعطينا سيكونت ايبربوليك صافي او كاري. مزيان. الوغ كوطونجونت ايبربوليك الاشتقاق ديالها هو موان كوسيكونت ايبربوليك او كاري. الوغ دونك سيكونت ايبربوليك الاشتقاق ديالها كتساوي موان سيكونت ايبربوليك فوا طونجونت ايبربوليك او كاري. سي تري بيان. الوغ ركز معايا. دونك واشنو عندنا اخر؟ عندنا ان كوسيكونت ايبربوليك الاشتقاق ديالها كيساوي موان سيكونت ايبربوليك فوا كوطونجونت ايبربوليك. كوسيكونت ايبربوليك فوا طونجونت ايبربوليك، ولكن ما تنساوهاش. دونك عندنا سينوس ايبربوليك الانفيرس ديالها موان زان الانفيرس ديالها كيساوي واحد على غاسين ديال واحد زائد اكس او كاري. بينما لا ميم شوز بالنسبه للكوسينوس موان زان ايبربوليك كيساوي لنا واحد على واحد او كاري ناقص واحد. دونك هنا راه ناقص وهنا زائد. ركز معايا. طونجونت ايبربوليك ديال لانفيرس كيساوي لنا واحد على واحد ناقص اكس او كاري. هادشي خاصك تحفظو. الوغ عندنا كوطونجونت ايبربوليك ديال لانفيرس كيساوي ناقص واحد على اكس او كاري ناقص واحد. الوغ سيكونت ايبربوليك دو اكس لانفيرس ديالو كيساوي ناقص واحد على غاسين دو اكس غاسين ديال واحد ناقص اكس. كوسيكونت ايبربوليك الانفيرس ديالو كيساوي لنا ناقص واحد على اكس غاسين دو اكس زائد اكس او كاري. دونك هادشي خاصو يتحفظ، خاصك تحفظو. شوف انت كيفاش تحفظو لانه غادي تعطى في ليكزام ضروري خاصك تضبطو.
الوغ نعطيو واحد لي زيكزومبل باش نساليو هاد الحصه، شي اشتقاقات بساط. الوغ نفترضوا نعطيو شي اشتقاقات اف دو اكس انها كتساوي لنا 5 سينوس اكس على 1 زائد كوس دو اكس. صافي مزيان. انا بغيت نشتق هادي اف بريم دو اكس، غادي نطبق لا غولاسيون. عندنا اف مقسومه على جي، يعني نشد هاد 5 سينوس دو اكس ندير لها الاشتقاق، ياك وندير لها موان ولا بلوس لا الاشتقاق ديال هادي في هادي في 1 زائد كوس اكس. عاد كنديرو موان وكنديرو 5 سينوس اكس ما كنقيسوهاش، وفاش كنضربوها في الاشتقاق ديال 1 زائد كوس دو اكس. مزيان. الوغ هادشي كامل مقسوم على 1 زائد كوس دو اكس. اشنو كيساوي لنا هذا الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوس، يعني تعطينا 5 كوس اكس فاش نضربوها في 1 زائد كوس دو اكس. مزيان. ناقص 5 سينوس دو اكس. الوغ الاشتقاق ديال واحد هو صفر كونستون، الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس، يعني تعطينا فوا موان سينوس دو اكس. هادي ما نساوهاش او كاري مقسومه على 1 زائد كوس دو اكس الكل او كاري. دونك هادي في هادي، دونك تعطينا 5 كوس دو اكس زائد 5 كوس دو اكس او كاري ناقص ناقص مع الناقص تعطينا زائد 5 سينوس اكس او كاري مقسومه على اش؟ على 1 زائد كوس دو اكس الكل او كاري. الا عملت هنا بخمسة غتبقى لي الكوس او كاري مع سينوس او كاري كتساوي لنا واحد، يعني كنعرفو الكوس اكس او كاري سينوس زائد كوسينوس كتساوي لنا واحد. واحد في 5 هي 5، يعني غتعطينا 5 كوس دو اكس زائد 5 مقسومه على 1 زائد كوس دو اكس الكل او كاري. دونك هنا الا بغيت تعمل بخمسة دونك تقدر تعمل بخمسة هنايا. الا عملنا بخمسة شحال غتعطينا؟ دونك 5 عامل على كوس اكس زائد 1 على 1 زائد كوس دو اكس الكل او كار. دونك هادي راه هي هادي عفوا، دونك الاو كار اللي تمشي مع هادي في لا ديرنيير، دونك غتبقى لنا 5 عامل على 1 زائد كوس دو اكس. دونك هادشي راه شفتوه في السنوات الفايته. دونك نزيدو اخر وحده، نديرو شي وحده فيها الطونجور. يلا اخر وحده فيها الطونجور. دونك نفترضو ان عندنا اف دو اكس كتساوي لنا 6 زائد 6 طونجونت دو اكس. الوغ واحد ناقص طونجونت دو اكس. دونك نشدو الاشتقاق ديال هاد الفوق، دونك يعني 6 زائد 6 طونجونت دو اكس غنشتقو ونضربوه في واحد ناقص طونجونت دو اكس ناقص شنو نشدو عاوتاني؟ غنشدو هذا الاشتقاق ديالو طونجونت دو اكس. فاش غنضربوه في 6 زائد 6 طونجونت دو اكس. مزيان. مقسومه على اش؟ على واحد ناقص طونجونت دو اكس او كار. الوغ شحال كتساوي لنا هادي؟ الاشتقاق ديال هذا 6 كونستونت، 6 غيخرج غتبقى الاشتقاق ديال طونجونت. الاشتقاق ديال طونجونت هو سيكوند سيكوند او كاري. مزيان. الوغ يعني عطينا 6 سيكوند دو اكس او كاري، ياك هادشي كامل فاش غنضربوه في واحد ناقص طونجونت دو اكس ناقص. الوغ الاشتقاق ديال واحد هو صفر، غتبقى لنا ناقص الاشتقاق ديال طونجونت هو السيكوند ناقص سيكوند دو اكس او كاري. فاش غنضربوه في 6 زائد 6 طونجونت دو اكس. مزيان. هادشي كامل مقسوم على واحد ناقص طونجونت دو اكس او كاري. سي تري بيان. الوغ هنا هادي في هادي دونك غتعطينا 6 سيكوند دو اكس او كاري، هادي في هادي دونك غتعطينا ناقص 6 سيكوند. الوغ تبع معايا شكون هي سيكوند دو اكس؟ سيكوند كنعرفو ان السيكوند هي واحد على كوس اكس او كاري. غنضربوها في الطونجونت. الطونجونت شحال هي سينوس اكس على كوس اكس. مزيان. دونك نقدرو نخليوها، دونك انا زعما نلخصها ماشي كما غنديرو هنايا سيكوند دو اكس او كاري فوا طونجونت دو اكس، لان بان لي بحال هادي ناقص. دونك هاد الناقص اللي دخلناه هنايا غتولي زائد. صافي. دونك زائد هادي في هادي يعني 6 سيكوند دو اكس او كاري، وهادي في هادي يعني زائد 6 سيكوند اكس
او كاري فوا طونجونت اكس. سي تري بيان. دونك هادي راه مشات مع هادي مقسومه على واحد ناقص طونجونت دو اكس او كاري. سي تري بيان. هادي مع هادي يعني 12 سيكوند اكس او كاري مقسومه على واحد ناقص طونجونت اكس الكل او كاري. دونك احنا حسبنا لا ديريفابل ديالنا شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور بالنسبه للاناليز.